الحكاية: هل الأهلي رفض استقبال النادي الإسماعيلي بعد نكسة 67 موسم 71-72؟ أهلا بيكم في برنامج فار على الفطار. هنصحح كل المفاهيم خلال شهر رمضان الكريم، سواء كانت مفاهيم رياضية، صحية، غذائية، أو أخبار رياضية خاطئة. ضيف الحلقة أستاذ كريم سعيد. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم، أعاد الله علينا وعلى الأمة الإسلامية كلها بخير. واحدة من القضايا اللي في وجهة نظري الشخصية خدت معلومات خاطئة لأكثر من 40 سنة، قضية تهجير لعيبة النادي الإسماعيلي ورفض النادي الأهلي استضافتهم على ملعبه التتش في منطقة الجزيرة بالزمالك. احنا عايزين نصحح المعلومة دي لأنها معلومة خاطئة، مش حتى 50 ولا 70 ولا 80%، 100%. النادي الأهلي في الفترة دي أصلا ما كانش بيتدرب على ملعبه في التتش، كل الملاعب كانت متسلمة للجيش المصري بسبب ساعتها طبعا الحرب اللي كانت بيننا وبين العدو الإسرائيلي. النادي الإسماعيلي ساعتها اتمرن في نادي الزمالك واتمرن على ملاعب مركز شباب الجزيرة اللي كان مستضيف النادي الأهلي برضه. طيب نأكد بقى ليه المعلومه دي خاطئه. سياده اللواء عبد المنعم عماره وزير الشباب والرياضه الاسبق في التسعينات كان وكيل عام النادي الاسماعيلي في الفتره بتاعه التهجير. اللواء عبد المنعم عماره قال ايه بقى لما كان وكيل نادي في الفتره اللي الناس بتتهم فيها النادي الاهلي بعدم استقبال لعيبه النادي الاسماعيلي وقت التهجير؟ قال: كل يا جماعه الكلام ده ما حصلش، وانا وكيل النادي مفيش اي حاجه من الحاجات دي حصلت، بل النادي الاسماعيلي كان عنده مباراه مع فريق الشرطه العراقي، مباراه وديه في الفتره دي. تخيلوا النادي الاهلي خد مين من النادي الاسماعيلي؟ خد مين من النادي الاهلي؟ خد الكابتن صالح سليم الله يرحمه يلعب معاه المباراه الوديه. ببساطه اي معلومه ذكرت كيان الصهيوني مركز شباب الجزيره، وكان ساعتها لما النادي الاسماعيلي بيطلب لعيبه من النادي الاهلي كان النادي الاهلي على طول على الرحب والسعه بيديله اللعيبه. ودي كانت دايما العلاقه التاريخيه ما بين الاسماعيلي والاهلي. في بعض المناوشات حصلت بسبب نتائج الكوره. النادي الاسماعيلي لما كسب الدوري في اواخر الستينات من الاهلي طبعا دي في الرياضه وفي التنافس، انما علاقه الناديين على المستوى الرسمي طول عمرها علاقه كويسه ومحترمه. دي ببساطه كانت الحدوته بتاعتنا. بس كده، كل سنه وانتم طيبين.